La course راح دير 5 ملايين، 5 ملايين و300. ما تعاود تهدر لي، ما تغالبنيش. مسكين مرات معيط، مسكين مرات معيط. دوك هذا niveau تقدر تهضر معاه ولا تتناقش معاه. السلام عليكم خوتي، مور ما درت فيديو تاني على الكباش وقلت لكم باللي في الفيديو الاول الناس تفاعلت معايا وبارطاجات الفيديو والسوق بدا يهبط، كاين ناس ما امنتنيش. خوتي، السوق هبط ب2 ملايين تقريبا. واش راهم يقولوا؟ انا ضربت دورة ولاد فايت، واحد ما راهو يشري. خوتي، كباش غاليين، واش تشري؟ وكاين واحد قال لي يا خو، اللي يقدر يشري، اللي يقدر ولا ما يقدرش ما يقدرش. هاد الخطرة يا خو المرفه ما يقدرش يشري. وكاين ناس تقول باللي الكباش تاع رومانيا كي يلحقوا يخبوا الكبار، يبيعوهم بيناتهم وحنايا يخرجوا لنا الصغار. اذا هاد المعلومة صحيحه راهي كارثة خوتي. عمري ما سمعت ب la Chine في ازمة malgré عندهم شعبية كبيره. علاش؟ parce que يديروا المقاطعه. انت اللي تحكم في السعر ماشي البائع. يصرف عليه 100,000 ولا 200,000 maximum. واذا ما امنتنيش شوف هاد الفيديو. يصرف عليه ال vaccin وشرب له الرايب حوالي 50,000 100,000 صرف عليه. قال لي علاه يدير 10 ملايين؟ قلت أنا ربي. قال لي السوق. قلت احنا نتبعوا السوق، دوك يسوى 10 ملايين نبيعوا 10 ملايين، يسوى مليون نبيعوا مليون، يسوى 10 مليون نبيعوا 20. هذا قال لهم باللي لاكوست دير 5 ملايين. وعلاش يا خويا؟ شفت انت الشعب كاع يلبس لاكوست، وش بيك هبلت؟ راك تهدر باش تهدر.